تفضل علينا بنعم لا تحصى ولا تعد، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم. والصلاة والسلام على من أرسله ربه رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه والسالكين طريقه والمحبين له إلى يوم البعث والدين. ثم أما بعد، فبادئ ذي بدء نريد أن نعبر لكم عن سعادتنا العامرة بوجودنا بينكم هذا اليوم المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه الجلسة الطيبة في ميزان حسناتنا يوم القيامة. وكل الشكر والتقدير للأساتذة الذين يدرسون في هذه الجامعة الإسلامية العريقة، ونشكر أيضا الدعوة الكريمة من السيد رئيس الجامعة بارك الله في عمره السيد محمد ظفر إقبال. نسأل الله أن ينفع به وأن يديم النفع به، اللهم آمين. والإخوة الكرام الدكتور محمد أسلم، وأيضا الدعوة من الشيخ زهور، نسأل الله أن ينفع به وينفع بكم جميعا. شكرا لكم، بارك الله فيكم. ونريد أن نتحدث اليوم عن موضوع مهم جدا، وهذا الموضوع إن شاء الله تجدونه مفيدا لكم في حياتكم العلمية، إذ هو من الموضوعات التي لا بد لطالب العلم أن يعرفها. وهذا الموضوع هو إدراك وجوه الاختلاف والتنوع في كل العلوم، وحتى إن هذا الأمر هو سنة من سنن الله سبحانه وتعالى في كونه، سنة إلهية أن هناك اختلاف وتنوع. فالذي ينظر في خلق الله سبحانه وتعالى يجد أن هناك السماوات السبع والأرضين السبع والجبال والبحار والأنهار والشمس والقمر والليل والنهار والشجر والحيوان والإنسان والطير، كل ذلك من مخلوقات الله عز وجل. والله سبحانه وتعالى يريد أن ينبهنا إلى أمر مهم جدا، وهو التنوع في المخلوقات. هذا التنوع في المخلوقات هل نحن نستفيد منه؟ نعم، نستفيد منه في أمور كثيرة. أول أمر هو أنه دليل قاطع على وحدانية الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى يقول: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ما الآية التي بعدها؟ ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. أي أن الإنسان حينما يتفكر في الزوجية الموجودة في جميع المخلوقات يجد أنه لا يوجد شيء إلا والله سبحانه وتعالى جعل منه زوجين، علامة على تفرده ووحدانيته وحده، لا شريك له، لا نظير له، لا ند له، لا صنو له سبحانه وتعالى. إذن هذا التنوع أصل من أصول الإيمان. إذا أدركنا التنوع أدركنا الوحدانية لله عز وجل. الأمر الثاني من هذا التنوع أننا ندرك ونستفيد من هذا التنوع في الكون بأننا نستفيد منه التكامل في حياتنا. التكامل لماذا؟ لأنه ليس هناك تضارب بين الأرض والسماء، ليس هناك تضارب أو اختلاف أو تعارض بين البحار والأنهار، ليس هناك تضارب أو اختلاف بين النباتات أو بين الحيوانات أو بين الإنسان وسائر المخلوقات، بل كل
شيء في الكون يسير وفق إرادة الله ووفق قدرته في تكامل. معنى التكامل أي كل شيء يستفيد من الشيء الآخر. فالإنسان خلق الله سبحانه وتعالى له زوجة. خلق الله سبحانه وتعالى له إيه؟ زوجة. لماذا؟ لأن الإنسان يحتاج إلى التكامل مع زوجته حتى يستطيع أن ينشئ أسرة واحدة، كل واحد منهما يستفيد بما عند الآخر. فالإنسان الزوج يستفيد من زوجته والزوجة تستفيد من زوجها، ويكون بينهما تكامل وليس بينهما تعارض. وهذا في كل شيء في الكون موجود. إذن حينما ندرك هذا الاختلاف وهذا التنوع الإلهي نستفيد منه التكامل في حياتنا. أيضا إدراك هذا الاختلاف هو أصل العلم. أصل إيه؟ العلم. وإذا أردت أن تعرف ذلك فاقرأ سورة فاطر. سورة إيه؟ فاطر. اقرأها من أولها إلى آخرها، تجد أن الله سبحانه وتعالى ذكر في هذه السورة أصناف المخلوقات جميعا. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها كذلك ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانها كذلك. ألوان إنما يخشى الله من عباده العلماء. إذن إدراك هذا التنوع والاختلاف أصل العلم. ولذلك تجد أن أي علم من العلوم قائم على إدراك المعلومات المتنوعة تحت هذا العلم. فعلم النحو مثلا، إذا أردت أن تكون عالما في علم النحو وإذا تعرفت على وجوه الكلمة، علماء اللغة موجودون، إذا أصبحت تدرك الاختلاف في وجوه الكلمة إعرابا وبناء، وأدركت أن تفرق بين المرفوعات والمنصوبات والمجرورات والمجزومات، أصبحت عالما في النحو. هذا أصل علم النحو. في علم الفقه مثلا، إذا أصبحت تفرق بين الواجبات والفرائض والمندوبات والمباحات والمكروهات والمحرمات، أصبحت عالما في الفقه. وأيضا في علم الحديث، إذا أصبحت تستطيع أن تفرق وتميز بين الصحيح والسقيم، يعني الضعيف بأنواعه، المرسل والمنقطع والمدلس والمعلل، كل هذه الأنواع التي تدرسونها في هذه المدرسة المباركة، إذا استطعت أن تميز بين هذه الأنواع أصبحت عالما في الحديث. وكذلك علم الصرف وعلم البلاغة. إذا منشأ العلوم كلها من إدراك التنوع والاختلاف الحاصل في أفراد هذه العلوم. إذا هذه ميزة أيضا إلى جانب إدراك الوحدانية، إلى جانب إدراك التكامل. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالحمى والسهر. يعني إيه؟ يعني الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بنعمة الإسلام، فدخل الناس في دين الله أفواجا، العربي وغير العربي، من هو في باكستان ومن هو في الهند ومن هو في السعودية والإمارات ومصر. دول العالم كلها فيها مسلمون، كل دول العالم فيها إسلام. هؤلاء المسلمين جميعا النبي صلى الله عليه وسلم يشبه المسلمين جميعا بأنهم في التكامل والتراحم فيما بينهم، كأنهم جسد واحد. وهذا يعني أن هناك تكامل، هناك تعاون.
وأيضا يعني أن الاختلاف الحاصل هذا لأن هناك تكامل. فمثلا الجسم يشتمل على ماذا؟ على العين، العينان واليدان والرجلان والرأس والفكر، كل هذا في الجسم. لكن هل هناك تعارض بين العين والأذن؟ بين العينين واللسان؟ ليس هناك تعارض. كل شيء في جسم الإنسان يؤدي وظيفته التي تخدم الجسم كله. سبحان الله. وفي حالة أن يكون هناك مرض أو ضعف أو شكوى من أي عضو من الأعضاء فإن سائر الأعضاء تشعر بهذا الألم، فتمنع صاحبها من النوم، وتجعل هذا الجسم يعني يعتريه السخونة ويعتريه المرض. فكل جزء من أجزاء الجسم يشعر بالمرض لشكاية جزء آخر. هكذا يجب أن يكون المسلمون فيما بينهم كمثل الجسد الواحد. وأنتم في ميدان العلم، ولا أريد أن أطيل عليكم، وأنتم في مقتبل الحياة العلمية، يعني لا نقول نهاية الحياة العلمية، لأن الحياة العلمية دائما مهما وصل الإنسان فيها لا بد أن يقول أنا في بداية الطريق، لا بد أن يشعر ويشعر نفسه أنه ما زال في بداية الطريق، لأن طريق العلم لا نهاية له. نعم، فلا بد وأنتم في هذه المرحلة لا بد أن تشعروا بأنكم في بداية طريق العلم. وإذا أردتم أن تتعلموا العلم على حقيقته وعلى أصله فلا بد أن تدركوا هذا التنوع والاختلاف بين العلماء. وأول شيء أنك لا تنفرد بالرأي دون غيرك، أو لا تجزم بصحة رأيك وضعف آراء الآخرين، بل أنت ما زلت طالبا للعلم طول حياتك، فلا بد أن تراعي جهود كل العلماء. وهذا ما كان يفعله سلف الأمة جميعا، وأمتنا الإسلامية وعلماؤها. كل عالم يتعلم ممن كان قبله، ويتوارثون العلم فيما بينهم. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. ما يزال هذا الدين يتوارثه الناس علما، عالما بعد عالم، حتى قيام الساعة. ولا تزال طائفة من أمتي على الحق حتى تأتيهم الساعة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعكم بهذه العلوم، وأن ينفع بكم إن شاء الله في المستقبل. وأجدد أيضا الشكر والعرفان لإدارة هذه الجامعة، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.